علاش ما ديريش الافلام تاع XXX؟ Non non، ما كنديرش انا داكشي خويا. انا مرة مشيت عند الطبيب، حيدت البقرة على 16 عام. الصراحة فاش كانت عندي 16، 17، 18، ما درتش حاجة من 19 عام. وانا المهم حيت كنت خطبت وتفارقت، درت الفاتحة وتفارقت، يعني حياتي كامله. انا في عمري 28 عام صافي، انا الشهر الجاي فيه 6، 6 في شهر 11 غنكمل 28 عام. ناعسه مع 8 ديال الرجال بالحساب، واحد من هذوك 8 ديال الرجال هو اللي ولدت معاه. اما انت اختك في عمرها 21 وكتسولها مع شحال من واحد ناعسه معاه، كتقول لك انا oui ضربت شي 15. انا في حياتي كاملة، يعني انا دابا كبيرة ما شاء الله عليا، راه طالعه في الثلاثينات، 8 د الرجال اللي ناس معاهم بالحساب حاسباهم. انا نقول لكم فاش كانت عندي 18 عام تخطبت بهذاك، هذاك ديال هذاك فاش كان جا لهنا لاسبانيا درنا وداك الشيء اللي درنا. Alors ها واحد من مرات وقيلا راه قل من 8، من مرات تصاحبت مع الصبنيولي، هذاك بقيت معاه عام وتفارقنا انا وياه. من موراه تصاحبت مع واحد خينا بدون ذكر الاسماء والجنسيات حيت يقدروا يعرفوه، طولنا 3 شهور تفارقنا انا وياه. طولنا 3 شهور تفارقنا انا وياه. من موراه بابا بنتي. Alors بابا بنتي بقينا total 6 في 4، 6 شهور 10 شهور، 6 شهور ديال الصداقة و4 شهور ديال الحب. زادت البنت، ها هو الرابع. من مورا بابا لونا هذاك اللي في الطاليان، من مورا هذاك اللي في الطاليان هما هذوك 8، من مورا هذاك اللي في الطاليان هذاك خونا بدون ذكر الجنسيات ما حاشيهاش ليه حيت عجبو الحال فاش تهضر عليه. ومن مورا هذا الريفي، بغيت نريسك ياي ماي. من مورا هذاك بدون ذكر الجنسيات هذاك خونا اللي قلت دابا ما عرفتش شكون هو. اذا 7، والله حتى 7، سحب لي 8، 5، 9، 18، non 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، والله حتى 7. ودابا حاليا célibataire. انا سحب لي 8 غير 7 اللي مشيت معاهم اختي، 7 درجه. نوطالوني عمرني نعست معاه، ورشيد ما عمرني نعست معاه. نعست حداهم ولكن ما نعستش معاهم. اختي اشنو فيها عادي؟ واش انا بحالكم؟ لا ويلي انا ما عمرنا سمعي شي واحد، نهار اللي كنسمعك شي واحد كيلقاك دايرة كيلقاك دايرة بحال قد هكا، نهار اللي كنسمعك شي واحد non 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 je suis vierge bon ديالي très مسدود، نهار اللي كنسمع شي واحد كيلقاه محلول. انا خصني نمشي بحالكم. انا نعس مع 7 د الرجال فعمري 27 عام غنكمل 28. باقي ليا شحال؟ باقي ليا 20 يوم نكمل 28 عام ونعسه مع 7 د الرجال وافتخر. واحد فهادوك الرجال اللي بغيته من قلبي وكنت معاه مدلوله، ماشي مدلوله يعني ما كنتش معاه على الفلوس حيت هو ما كانش عنده، كان انسان عادي موظف salaire عبد المولى صافي. حتى باقي اللي مشيت معاهم عندهم الفلوس اختي، سمحوا لي، كنت مشيت معاهم على الطمع ومشيت معاهم على الفلوس. انا طماعه واعترف، اي راجل من مورا هذوك الرجال نعست معاه، نعست معاه فقط على الفلوس، حيت كان كيعطيني الفلوس، حيت كان كيبراني بالفلوس. انا كنحماق على الفلوس وانا كنموت على الفلوس، وتا واحد ما يجي يقول لي انت طماعه. انا نعست معاك حيت عندك ال money. سالينا نهار اللي ما بقاوش هاد الاكسات ديالي تيعطوني ال money، حتى انا جمعت تبوني. سالينا مع احتراماتي. ولا سمحوا لي، سمحوا لي، في ايام الزمن دارت بيا، اما دابا والله لا يجي اللي يديرها بيا. كنمشي على الفلوس. انا فاش كنتصاحب مع شي واحد كيقول لي نتعرف عليك، كنقول له شحال عندك فيه من سنتيم، كيقول لي ويلي حشمي، كنقول له لا لا بسطامك، اش غندير بالتحت، انا ما عندي ما ندير بيه، الله يجعلك تكون ما كتنوضش. انا نقول لها شحال عندك فيه من سنتيم من بسطام، او مرحبا بك لل club.